خير ما عملت ابي، ما قصرت. الجماعة مو ناويين على الخير يا ابي، مو ناويين على الخير، الشر عم يطير من عيونهم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، هي فتنة كبيرة رح تصير يا جماعة، واذا ما بنوقفها الله اعلم لوين بدها تودي. حبي ايدك شيخي، بس انا اللي قاهرني يا ابي، اللي قاهرني انه نحن بدنا نضرب بعض ونترك الفرنساوي. ملحوقة ابي ومحلولة، وكل الله. وينه الشب هلا؟ عند مني بالجبل، الله يعينه على القصة. بري عليك عمي معتز، حطيت دمك على كفك وشي تخبرنا، الله محيي اصلك. ما بدها وقفة يا اخي ابو عصام. قوم ابي، قوم لاكشف لك طريق، قوم. بسم الله. ايه اخي ابو فريد، اسمحوا لنا نحكي بالنيابة عنكم على الحاضرين اذا بتريدوا. شرف ابو عصام. اخي ابو عمار، نحن بوجهك وجايين نطلب ايد المحروسة هند لابننا فريد وعلى سنة الله ورسوله. نتشرف. كريم عمي ابو عمر، كريم. الله محيي اصلك. بارك الله فيك يا ابو عمر. والاستاذ فريد نقده واللي بيتكلفه عندي، وانت شو بتأمر رقبتي صدقني. والله ما راح تكون اكرم منا يا ابو ظافر، جيدكم علينا غالية كثير كثير. والله انت الاكرم. سمعونا الفاتحة على نية التوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. شلون؟ عفو عن الفرارية؟ ايه والله يا عقيد، عفو عن الفرارية، هيك سمعت. من مين سمعت؟ من خالك ابو قاسم. وخالي ابو قاسم شو عرفه؟ ابو جودت، ابو جودت قال له اياها بعظمة لسانه. ايوه ابو جودت. يعني ما عدم المؤاخذة يا رجال، يعني منو هذا ابو جودت؟ عمي هذا ابو جودت واحد عوايني، رئيس المخفر عنا. ملعوب وحياة اللي خلقك يا عقيد، ملعوب، وبدك تدير بالك. ها شلون يعني ملعوب؟ عقيد هدول الفرنساوية ما بيعرفوا إلا إذا بدهم شيء، ولو بيطلع بإيدهم ليشربوا من دمنا كلياتنا. هن بس بدهم شغلة وحدة، يسحبوا كم واحد من الفرارية مشان يعرفوا بقية الرجال الفرارية وين متخبيين. مزبوط، معك حق، بس بركدا يعني لأنه رجال الكتلة هلا عم يحكوا مع الفرنساوية، أم الفرنساوية قالوا لهم خدوا هالعفو مشان يبيضوا وش قدام الخلق كلياتها. بركي بيضلوا ملعوب عقيد، بيضلوا ملعوب، وبدنا ندير بالنا.